ابو عبد الله نقول لكم الف مبروك بعد 3 انتصارات او 3 تعادلات، انتصار يعني اراد الجمهور كثيرا. اول شيء الحمد لله، يعني انتصار مهم، لكن تبقى النتيجة مقنعة لكن المستوى مو مقنع. المباراة لها عنوان، الجمهور زعلان، ما حق، رسالة وصلت من الجماهير، حتى واحنا نفوز ما احنا مقتنعين بالاداء اللي نأديه. هذا هو الفريق، توقعت عودة الفريق انه احنا نقدم مباراة حلوة ونفوز فيها، لكن على العموم فنيا اذا اعطيتني مساحة اتكلم فيصل، الفريق الشباب الاماراتي صعب، طريقته صعبة، هي فقط اعتقد انها تصطاد الاخطاء للاعبين ناديها. هذا ما حصل الشوط الاول، لم نكن سيئين بقدر لكن لم نكن مقنعين بالقدر الثاني. وبعد تسجيلنا الهدف الثاني في الشوط الثاني توقعنا ان احنا ممكن نلعب كرة قدم، لكن برضو كانت العوامل كلها لم تساعد، الاداء الفردي، القتالية، الروح، لكن تبقى النقاط الثلاث هي العنوان الاكبر. حتى الطقس زعلان. طيب عبد الله، دائما اول مرة اشوف غبار ومطر غبار. في البدايه خير بعدين غبار. ابو عبد الله، دائما تعودنا منك على الصراحه، انت قلت نقطه مهمه، المستوى مش راضين عنه. لو نتكلم خلال اخر 3-4 مباريات، مش مستوى الهلال. البعض يلوم الجهاز الفني هاسك، الجماهير تقول هاسك مش مناسب للهلال. شوف يا فيصل، هاسك من ضمن مجموعه، احنا عندنا اخطاء، كلنا عندنا اخطاء، سواء كانت اداريه، فنيه، طبيه، على مستوى الكبير والصغير، حتى اخطاء لاعبين، لكن نحمل الخطا شماعه تروح على شخص واحد، يعني هذا خطأين مو خطأ واحد. انا ما دافع عن هاسك ولا دافع عن سامي الجابر ولا دافع عن اللاعبين، لكن احنا كلنا اخطانا، لكن درجات تتفاوت. اتمنى انه هذا الوقت هذا، يقول لك احد عطنا نسبه، معلش فيصل بدون نسبه، لكن اتمنى ان الوقت هذا ان نطلع باقل خسائر. كيف اقل خسائر؟ هذا اللي احنا نبغى نوصل له، اقل خسائر. ان احنا الان طوينا صفحه الاسيويه، عندنا مباراه مهمه في الدوري الثمانيه مع شقيقنا الاتحاد، لو تخطينا حتكون تخطينا عقبه كبيره. لكن السيناريو لو احنا في نهايه الموسم حصلنا على بطوله كاس الملك، كاس الابطال، وحصلنا وتأهلنا من دوري 16 لدوري 8، وهذا كله كلام لحد الآن. لو كان موسم ناجح بكل المقاييس، الهلال قادر، لأنه فريق بطل، فريق كبير، قادر على العودة في أي لحظة. لكن كيف نعود؟ ما نعود بحنا نلقي اللوم عليه هذا وهذا وهذا، ونجرد الناس من يعني الثقة اللي موجودة فيها، أو ننزع الثقة سواء كان من جهاز فني أو لاعبين محليين أو أجانب أو أيا كان. لكن حنا قادرين نقول حنا مخطئين، ولما ينتهي الموسم نتحمل كل الخطأ، وانا اكبر واحد تحمل الخطأ من الالف الى الياء، واطلع واقول ولا زلت عندي اخطاء الموسم هذه، اخطاء كبيره واتحملها. ولكن مو وقت ان احنا نتكلم عن الاخطاء بقدر ما نتكلم عن كيفيه ان احنا نعدل، لانه اعتقد ان الهلال فريق كبير ترى، وقادر انه يعود الان بالفتره هذه للهلال. الهلال قادر انه يعود في اي لحظه، مباراه مباراتين ترجع له الثقة، قادر عنه يعود، هو خير دليل على مباريات كاس ولي العهد. لكن بالطريقة اللي احنا نشوفها، بالهجوم اللي احنا نشوفه سواء كان من القريب والبعيد، ما راح يتعدل شيء. وشيء احنا نشوف انه هز الثقة في اللاعبين وفي الجهاز الفني، وهذا حيزيدنا ضغط. والخسران في الاول والاخير نادي الهلال، اللي هو احنا كلنا، الجمهور والإدارة والمدرب والجهاز الطبي واللاعبين والكيان ككيان. ابو عبد الله، حتى في التويتر اكثر من كذا تغريده متفائل جدا في كاس الملك. انا دائما بطبعي متفائل، ترى انا عايش في ذا النادي اكثر من 23 سنه، اعرف التاريخ كله قدامي، واعرف طبيعه النادي. احنا عندنا شيء واحد فقط، اللي هو نفكر في انفسنا، ما نفكر في الناس الثانيه. لما احنا جاتنا مواسم من المواسم هذه، مرت علينا نفس المواسم اللي احنا نشوفها، اذا تصير اذن طين واذن عجين بنمشي. لكن بعض الاحيان ما تقدر تسيطر، في ناس تتاثر، في ناس تتاثر. مين يتاثر بعد الله؟ يا اخي بشر كلها تتاثر، سواء كان لاعبين، سواء كاداريين، كجهاز فني. اذا تاثرنا وفقدنا عنصر التركيز، الفريق كله بينهد. لكن احنا نحاول المجهود اللي احنا قاعدين نسويه، نحاول نلملم كل شيء، نعرف انه احنا ما احنا والله مقنعين زي السنه اللي فاتت واللي قبلها واللي قبلها، ما احنا والله ادائنا الاداء اللي يخلي الواحد يقول لي ايه هذا هلالي كجمهور. انت يعني 2000 في مباراه مهمه في دوري المجموعات مع الشباب الاماراتي، حضور 2000 مشجع،
في يوم نحتاج فيه انه يكون 20,000 22,000، لكن ما اعاتبهم انا بقدر ما اعرف انهم هم يعرفون انه الهلال مو الهلال، لكن الرسالة حقتهم وصلت. نعتذر وان شاء الله باذن الله نخليكم في نهاية الموسم ان شاء الله تحضرون باذن الله وانتم سعيدين بحول الله. السؤال الاخير لك سامي، لك خبرة. أسامة هوساوي انتقل لاندرلخت البلجيكي، البعض يتخوف من فقدان عنصر مهم كأسامة هوساوي، وكلمة من سامي لأسامة. بدون ادنى شك ان اسامه فرصه، حصل على فرصه كبيره الله يوفقه، لكن الهلال ما يتوقف لا على اسامه ولا على سامي ولا على ياسر ولا على رادوي ولا على اي كان. الهلال بيبقى هلال. لو اجي اجرد لك اللاعبين اللي من بدايه النادي كل ما راح لاعب ولا لاعبين قالوا انتهى الهلال رجع وحقق وصار من اعظم الانديه. الهلال ثابت والاسماء متغير، راح لاعب مكانه لاعب. انا اعتقد ان احنا استراتيجيتنا للسنه القادمه برحيل اسامه ستتغير، حنستقطب لاعبين في مكان اسامه وان شاء الله باذن الله قادرين ان نعود، لكن اسامه موجود معنا السنه هذه الى نهايه الموسم وكابتن الفريق، وان شاء الله يشيل كاس الملك ويساعد مع زملائه ان شاء الله في التاهل ان شاء الله. يعطيك العافيه عبد الله، شكرا جزيلا.